السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وصحيحين يا ربي. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على خير الانام سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم البنات مع هذا الجو يعني المتقلب، خطره الامطار خطره الريح. الرياح ما نهضروش عليها، يعني الرياح راها قوية بزاف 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 بزاف. والامطار يعني امطار الخير كما راكم تشوفوا في الطبيعة لهنايا. الحالة راها خضراء، تشوفوا هاد الجوايه منا ما كانتش كامل كيما هكا. المهم هذاك النهار كنا رحنا نعزيو في وحده الله يرحمها ان شاء الله ويصبر داويها. لهنا البنات بغيت نبدل الصوالح نتاع la chambre. قولوا لي على l'humidité يا خواتاتي، قولوا لي على l'humidité كيفاش راه حالكم معاها. انا كلاتني l'humidité malgré هاد ال chambre شغل رانا معاودين لها، رانا دايرين لها l'enduit ودرنا وبنترناها، parce que هاد ال chambre كان فيها واحد البنتوره نتاع هذيك اللي تجي مسمقه وتجي محبة ما تتقشرش كامل. ما ولينا عاودنا لها كي شغل الحيط، ولينا عاودناه درنا له l'enduit، شغل ولينا عاود لبسنا الحيطان وبنترناها، بنترتها بال satiné. بصح l'humidité كتلتني malgré انا الداخل عندي غير يعني داري صغيرة، ونحل الباب تاع الظل محلولة، parce que عندي الباب تاع الحوش تاع عندها زوج تيق، التاقه الفوقانيه تضل محلولة، التاقه تاع الكوزينة ثانية نضل حالها، عندي ال ventilateur في الطواليت اعزكم الله. يعني بصح هكاك وهكاك وكتلتني دارتني. المهم كل شوية تلقاوني نمسح فيها، دي لي مور la coiffeuse مور الناموسيه تاع ولدي، ما ملقش وطاشالي شوية بالاخر ب l'humidité. الله المستعان، واش غادي نديرها بالسيف عليا، l'humidité ماشي مليحة للاطفال. لهنايا كان ولدي جات في خاطره نمبسس، قال لي ماما ديريها لي في الليل. قلت له ولدي دروك الليل وخوك ما يخلينيش. ايها على غدوه كان خلاني نخدم ايام ما لا مشيت في الساعة درتها له. وما قلت له نديرها لك غير كيما تاع بكري، خبزه وقلب، ما نديرلكش هذوك تاع المربعات وكاع. المهم عجبته وكلاها وفرح بيها. هذه هي نديروا لوليداتنا الحاجات اللي يبغيوهم كما كانوا اماتنا بكري يديروا لنا. حنا نقل على ما كانت الصباح دير لنا هذيك المبسه، نشمو هكا ريحه تاني المسمن ولا المدربل ولا اي حاجة هكا نفرحوا بها. وممكن نجيو من القهوة ونتلاقاوها دارتنا ديك الحاجة تاني نفرحوا بها. هكا نديرو حتى حنا لوليداتنا الحاجة اللي طلبوها منا نديروها لهم ونفرحوهم، كيما فرحونا والدينا بكري، على خاطرش هاد الصوالح يقعدوا راسخين في الذاكرة. والانسان يعني شحال ما يديروا فيك الخير من تكون صغير، يعني ولا هكا الحنانه ولا المحبة، ولا كي تكبر يعني تبقى راسخة في الذهن. وقولوا لي نتوما يعني البنادم اللي دار فيكم الخير ولا المحبة ولا اللي كان ملي كنتو صغار تعقلوا لها ولا ما تعقلوا لهاش. هذه هي البنات. لهنايا كنت نفرز في المعدنوس، لهنا البنات. هاد المعدنوس بغيت ندير له بالطريقة هذيك اللي شفتها، هذه شفتها البنات. قالوا بلي يقعد القزبر، يقعد المعدنوس كيما راه. وهاد الطريقة ديروها في معدنوس، في قزبر، في كرافس. شوفوا البنات قطعت لكم ومشيت شفت قبل parce que هذه راني دايرتها بواحد 5 ايام ولا 6 ايام اللي درتها في هاد العلبة، وكنت غايبة على الدار. ايام ما لا كي تفكرتها قلت والله لا نمشي نشوف بعدا، كي نمد لخواتاتي نمد لهم حاجة اللي تنفع، parce que هذه المرة الاولى اللي نديرها بهذه الطريقة. مشيت راه قاعد كيما راه، كيما قلت لكم بلي انا درتها في واحد 5 ايام ولا 6 ايام اللي راني دايرتها هكا، يعني هكا في العلبة، ودرتها في الفريجيدير. ما تغسلوه ما والو، ما تغسلوه ما تقطعوه ما والو، قلعوا له غير هذيك العروق تاعه اللي تحته ولا هذوك الاغصان اللي تحته. ايا وخليوه كيما هكا. même القزبر ديروا له كيما هكا، ولا الكرافس، ولا ديروا له بهذه الطريقة وديروه في علبة هكا طويلة وخليوه بجيه يقعد لكم، ما نحكي لكمش، يقعد لكم ما شاء الله. وتستعمليه ما شفتها قالت لك يقعد لك حتى 15 يوم، يقعد لك مليح. ما دروك ان شاء الله رمضان راه قريب، تشري خضرتك ولا تشري يعني صوالحك هاد السمانه، القزبر ديري له بهذه الطريقة. صح القزبر بالك نقولوا بلي ما يقعدش بزاف، اذا ديري يعني ديري نهار بنهار ولا كان يديروا كل يوم الحريره ولا يعني ما يقعدش بزاف. بصح كيما المعدنوس والكرافس ما نديروش بزاف، نديرو غير هذاك العرق ولا زوج، ما يقعدوش بزاف. اما لا ديري هذه الطريقة يقعد لك ما شاء الله. انا القزبر هذاك الشارف ما بغيتش نديره، المهم كنت غسلت قش تاع ولدي غير بيديا، تاني درته نديره في الماشينه غير باش ينشف لي برك، ونديره في، كنت هذاك النهار كان الحال مغيم، درته في الشوفاج. ولا هنايا جيت كنت طيبت الحريره هي الاولى، كنت درت هكا كيكوطه كبيرة تاع حريره، parce que باغي نقسمها، باغي ندير حريره وندير شوربة. ها اللي عندها التربية والرضاعه هذه هي الحل تاعها. وكنت بجيه منا نغسل الماعين. انا toujours كي راها عندي التربية نسبق بالماكله هي الاولى، نقول حتى يعني حتى يبقى يبكي نطفي عليه هذيك الحريره ولا، ومن بعد عاود شغل نعاود نولي لها. هذه هي يعني اللي يكون عندك كي يكون عندك رضاعه، وبس ماشي شرط، يعني ماشي شرط تبداي تخلي ولدك يبكي ولا بنتك تبكي، ايوا تبداي تجري للصوالح تاع الدار وتنقي وتقولي لا وانا هذيك. كما قال حتى وحده شاطرة في دارها ما علقوا لها وسام الشرف، كلاتها غير صح، كلاتها غير في صحتها. هي صح تنقى مليح، تنقي وكاع، بصح ما تنقيش فوق الطاقة نتاعك وفوق تاني الراحة تاع ولادك. دوك مثلا كيما انا ولدي ما راهش يخليني كامل نخدم الصوالح في خاطري. دروك الحمد لله يعني شوية شوية راكم شايفين les gaz والرضاعه ماشي كيما يكون بالقرعة تاع الحليب. قرعه تاع الحليب شغل تشبعه direct يرقد. بصح الرضاعة كل دقيقة ارضع ارضع ارضع، شغل هذيك الحاجة دائما تقولي انا نخدم غير هذيك الحاجة اللي تبان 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 نيشان. المهم انا عندي هاد لافابو كارثة تاني، غير نغسل الماعين، خاصكم ما نغسل الماعين يعني ننظفه دوك شحال قد ما تجي خاطر الشام السبك يلصقوا في هاد لافابو من هذا النوع، ماشي كيما تاع الحديد. تاع الحديد يعني ما يلصقوش بزاف بزاف، سما ما حكيتيش اليوم ما راهش رايح يبان. بصح هذا وكان ما تحكيش ومع هاد l'humidité اللي دار لي في الدار كاع، شوفوا حتى لهنا ودار لي l'humidité. كنت درت هذاك ال produit تاع نظاف ولماع، هذا خاص بالغرانيتو، بصح درته انا فين هادي، درت تما في هذوك الحواف تاني درت فيهم في الحق، خرج غاية، خرجه غاية. هذا ما كي ديري في الفواصل نتاع ال faïence وتاع يعني يخرج لك مليح. هذا الابيض للغرانيتو واللي يجي rose لل dalle de sol. انا هذا هو اللي راني يعني نستعمله toujours، هذا ولا اللي تجي قرعته مكوره يعني تجي مدورة، هذاك اللي نستعمله، والسعر تاعه يكون وقيله 10000 15000 من هاد الجوايه. انا كان راح لي هذاك الفاصل تاع ال dalle de sol، تاع ال faïence اللي فوق ال potager، راح لي مالا كنت نقيته بالشيتا وكاع، شتوه كي تكون فاصل طاير يدخلوا لك تما الماء، يدخل لك بقايا تاع الماكلة ولا. المهم نقيته تما كامل نقيته، ومن بعد نشفته وعاود وليت درت له السيمه البيضاء normalement هذيك. شوفوا لهنايا هاد الشيتات روعه، هاد الشيتات ما شاء الله. شوفوا كاين هاد الشيتات اللي يجوا هكا رقاق، وكاين الشيتات هادوك اللي يجوا شوية اغلاط، وتجي فيهم هاد الشيته اللي تجي هكا شغل شيته رطبه، وفيها تاع السلك، تاع السلك كاين اللي تاع السلك حاشا، وكاين تاع السلك ثاني تجي رطبه، زعما ما تجيش رطبه كيما هاد الشيته اللي هنايا. كما قلت لكم بلي تحك غاية، في الحق ساعدتني مليح مليح، حكيت بها كامل هاد الجوايه، بقات لي غير هذيك الجهة اللي قنت منهيها عاود وليت حكيتها. وتاني الجافيل تاني يدير، بصح ماشي كيما هذا لهنا عند السقاية. شوفوا انا عندي سقاية شغل تيويات خارجين من تحتها وطالعين، عندي ديك السقاية اللي تلصق في الحيط، يا ويجو هذوك التيويات طالعين من تحت، تما يديرونجيو مرولي يلصق كل شيء. دارت تما شغل تما هذيك الاخر تاع l'humidité ولا مش كيش نقول لكم عليه. ايام ما لا فشفشت هذاك ال produit تاع نظاف، خرج روعه، خرجت روعه كامل، هذاك الوسخ راح. ما عاود زدت الجافيل. ولا هنايا sachet تاع الدواء مرضوا لي وليداتي، دروك الحمد لله راهم ملاح. ومشينا تسوقنا، ديتهم عند généraliste. اللي دار له الايكو دار له الايكو، واللي فتشه. المهم داويت وليداتي. الانسان ما يستهجاش على البز، كتر دروك هاد la grippe راها توصل ولا لا راها توصل. هادو les barils تاوعي جبتهم باش نضرب بهم ال vitamine D. Normalement نضرب هاد الشهر ومازال كاع ما ضربتش، قلت ان شاء الله قبل رمضان نضرب، parce que انا رمضان نكره نخرج في النهار. راه عندي سمع عندي زوج، عندي وحده نضربها في هذا الشهر وحده نضربها في الشهر تاع مارس ان شاء الله الى ربي حيانا. انا البنات كنت باغية نشارك معاكم بسبوسه، بصح من الاسف التليفون دار لي stockage. المهم شوفوا انا رايحة نمد لكم يعني البداية كيفاش، وهاد الوصفة تاع ام يارا، بصح رايحة نعطي لكم يعني انا الحاجات اللي ما عجبونيش في هاد البسبوسه. ومداري في الحق نديرها بصح ويقولوا لي زعما جات حلوة، كنت نقص تاع نقص يعني من السكر اللي يجي في العجينة. هاد المرة ما نقصتش بزاف. لهنايا ال sirop زوج كيسان تاع السكر مع 4 كيسان تاع الماء مع tranche تاع الليم. شوفوا لهنا تقدروا ديروا كاس ونص تاع السكر مع 3 كيسان تاع الماء، هي تجي مشربه ما نحكي لكمش، هي تجي مشربه بزاف. بصح يعني اذا تبغي ما تبغيهاش الحلاوة بزاف وتبغيها مشربه.